السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم، وأنا أشكر مختار الشرفي والأستاذة أمل، وأنا أشكر كل الصحفيين وأشكركم أنتم. أنا صح إنني هربت من أهلي، صح أنا ما عاد أشتيش عندهم، خلاص أنا أعيش عند عمي. إيش براءة الطفولة؟ إيش ذنب الأطفال من تتزوجوهم كذا؟ يعني مثلا أنا بحل مشكلتي صح، بس بعض الأطفال براءتهم ما يحلوش مشكلتهم، يمكن يموتوا، يمكن ينتحروا، يمكن يفعلوا اللي براسهم، لأنهم أطفال ما يدروش بحاجة، يعني عندهم ما تعلموش ولا درسوا ولا حاجة. يعني إيش ذنبنا إحنا؟ مش الوحيدة أنا، يمكن كل الأطفال. في ناس كثير، بعض الأطفال يعني دبزوا بنفسهم في البحر ما عاد باقي. يعني إيش البراءة هذه؟ هذه ما إيش براءة. صح انني هربت من عند عمي ما كانش موجود، فاني اتصلت لعبد الجبار يجيبني، وعبد الجبار جاب لي بنت وسافرت انا اياها للحديده، وعمي لما عرف بالموضوع اجاني. وكمان امي بلغت علينا الشرطه، انا عمري 11 سنه وتشتي تزوجني. يعني ما فيش حياه، ما فيش تعليم، ما فيش قوه، ما فيش بين قلبهم رحمه. إيش هذه التربية معاهم؟ الموت أرحم لي، إنني أموت ولا أبقى. أنا أفضل أن أكون عند عمي ولا أفضل عندهم يقتلوني، يهددوني، يقولوا لي إذا رحتي عند عمك بنقتلك. يعني إيش هذا؟ إيش تهديد؟ يهددوا الأطفال. يرضيكم زيي أنا كذا ها يزوجوني؟ يرضيكم؟ وكمان أنا عادي، القتل عندي عادي، ولا أعيش عندهم ولا أعيش عندهم. قتلوا أحلامنا، قتلوا كل شيء اللي فينا، يعني ما باقي. هذه ما هي عاد تربية، هذه قدرناها إجرام. خالتي وهي خالتي عمرها 13 سنة، فعلت سنة مع زوجها وقبت الغاز وتروشت به وماتت. يعني كان يشل الحدايد هو يسكر وبينه مرض وبينه كل شيء. يعني يرضيكم اننا نتزوج؟ يرضيكم؟ يا أم اقنعي مني، يا أهلي اقنعوني، أنا ما اشتيكمش، خلاص دمرتوا أحلامي كلها دمرتوها.